اروح على الصيدلية زي ما انا بدون ما اعمل اي حاجة اجيب شغلة ضرورية جدا جدا جدا. تخيل 20 ساعة هيك نفس الصوت. طبعا بالليل ما حدا بيتجرأ ياخذ طفل على المستشفى، فاحنا بالليل بنقول يا رب ما حدا يمرض. يا تخيل انه الطفل هذا مش موجود عندي بغرفتي، مش بالشقة تبعتي اصلا.